حزي. حزي هالقطعه الميازه. اولا خليك منطقي، وثانيا هي السيارة لها اسمين، الحنونه والصابونه، واخيرا انت بدك سيارة تحن عليك، تمشي معك، تكون معك صريحه واضحة. لك شادي، لؤي انا لؤي شباك. شوف يا زلمة، تسع بني ادم. اثبت لي لشوف. اها شو يعني؟ صعبة كثير هيك. شايف؟ لؤي يستر على عرضك باختناق. يا لؤي معي فوبيا. لؤي يا لؤي معك فوبيا؟ على عرضك. رح موت رح موت. لك انت شو معدك هون ولا؟ اطلع لهلا، اطلع. كنت اختنقت. يلعنك ويلعن فصولك. اطلع. انت بني ادم ليش؟ لك تسع بني ادم؟ خلص حبيتها، اتكلنا على الله. وجه. بعدين شوف السرعة 220، المسجلة touch، ABC، EFG، full HD، ABC، MNN، ما بعرف. خلص اطلع لبرا. شوف لؤي بذمتك، شوف ليك، شايفني؟ لك سيارة ميازة، لك فيها كاميرا يا زلمة، هاد بيتصور عليها مسلسل. الله يوفقك، في أحلى من هيك سيارة لقطة بالعالم كله.